ديما كتبغي توجدي الشباكيه في رمضان راسك، ولكن كتجيك صعيبة بزاف. هذا العام هذا جبت لك الحل اللي غيهنيك، غنحضروها ان شاء الله سائله في المغرفه، بلا دليك بلا عجين بلا شباك. المكونات ديالها غنحتاجو كاس ونص ديال الدقيق النافع، حبات الحلاوة، شوية ديال الملح، ملعقة كبيرة ديال الجنجلان. المهم المكونات كاملين غنخليهم لكم بالتفاصيل تحت الفيديو. كنحاولوا نديروا الحليب بدرجة حرارة المطبخ، نحركو مزيان حتى كنوصلوا للقوام المناسب. العجينة كتكون خفيفة ويعني ماشي جارية اكثر من القياس. هنا غنشد واحد المغرفه كنديرها في الزيت ونخليها حتى تسخن مزيان على النار اللي كتكون مهيله، ومن بعد كنمسحها من الزيت وكنديرها في داك العجين وكنبدا نطيب بهذا الشكل هدايا. حالة ان المغرفه ديالكم ارتفعت الحرارة ديالها بزاف وسخنات، فكتبقاو ملي كديروا فيها العجينة كطيح قبل ما كتوصل للمقله. تما كتحيدوا المغرفه من الزيت وكتخليوها حتى كتبرد واحد 30 ثانية، عاد كتكملوا الطياب. كنحتفظوا بالشباكيه ديالنا بحال الشباكيه العادية.